ايوه بقى، هو ده بقى سر احتراف في سلاح الاس ام جي اللي محدش راضي يقول لنا عليه. خلاص يا جدعان اكتشفته. بس شكرا. زي ما انت شايف كده، كله بالاحمر يا جدعان. الله. زي ما شفتوا كده يا جدعان، اكتشفت سر احتراف الهيد شوت اللي محدش راضي يقول لنا عليه، ويستخدموه اليوتيوبر واللعيبة اللي بتلعب وان شوت. بالفعل يا جدعان، تركاية بسيطة ولكن هتفرق معاك جدا في الايم. يعني كده يا سوسته هعرف العب وان شوت بلسلحة الاس ام جي؟ ايوه يا زيكا، خليهم يفتكروك ان انت هاكر ومفعل كمان. طب قول له النبي بسرعة، عاوز احترف في سلاحة الاس ام جي. من عينيا يا زيكو، عشان خاطرك وعشان كل المتابعين هقولك الطريقة، بس الاول صلى على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وانت دلوقتي حط لايك الجميل واشترك في القناة لو مش مشترك، واكتب لنا تعليق يحفزنا على الاستمرار، تعليق يكون جامد زيك كده يا اسطى. اول حاجة يا جدعان، اختاروا سلاح يكون فيه معدل اطلاق النار 2، او يكون سرعته عالية، او سلاح بتفضل تلعب بيه، واهم حاجه يكون فيه سرعه تانية. ولو مش معاك سكنات فيها سرعه هقول لك برضو على الخطوه التانية هتفيدك لو مش معاك سكن، وهي انك تحط شخصيه لونا اللي بتعوضك عن معدل السرعه اللي بتزيد في الضرب بتاعك وسرعه الحركه بتاعتك. جينا بقى للتركايه المهمه جدا جدا في فيديو النهارده اللي هتخليك تحترف الهيد شوت بأسلحه الاس ام جي. التركايه هنا بقى يا جدعان، وهي انك لما تيجي تضرب تسحب زرار الانالوج او السهم الانالوج اللي في الجنب ده. زي ما انت شايف كده هتلاقي الايم بتاعك بيضرب بالاحمر، وده السر اللي محدش راضي يعرفهولك. كده وصلنا لنهاية الفيديو. سلام.